السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. وكنتمنىكم تكونوا دوزتوا الصيف في احسن الظروف واستمتعتوا نتوما وعائلتكم واللي عزيز عليكم. انا هنايا بغيت نشارك معكم هاد الفيديو، اخر غدا عندي مع العائلة في البحر. صراحة دوزنا وقيته مزيونه وما سخيناش بالعطله وما سخيناش بالصيف وما سخيناش بالعائلة، العائلة اللي كتستاهل الصراحة. ولكن نتوما كتعرفوا ضروري الصيف يتسالى وكلشي رجع لبلادو وكلشي رجع لولادو وكلشي رجع للطبيعة ديالو. ونتمنى عي طولة العمر والصحة والعافية لجميع الاحباب وجميع اللي عزيز علينا، مصبي الصحة والعافية. كلشي كيتسالى كما كتشوفوا. انا بغيت نشارك معكم هنايا الغديوه جات صراحة على غفلة، ولوساني عيطوا لي تغداو في البحر. المهم عملوه هما اللي قسم الله، انا عاود عملت اللي قسم الله وتجمعنا، هما سبقوني وانا عاد مشيت للمخبزه جبت الكومير طري كما كتشوفوا كتقرشش تبارك الله. ايوا وعملنا واحد الغديوه على قد الحال. اهم حاجة هي فرحنا ضحكنا وجلسنا مع بعضياتنا واستمتعنا بهذا النهار. والوقت الصراحة دغيا كيدوز مع الحباب وما سخيناش، الصيف تسالات. ايوا ولوساني رجعوا لبلادهم يعني اللي عايشين فيها. ايوا الحمد لله حنا بقينا هنايا كما كتعرفوا. نتمناو غير الصحة والعافية ونبقاو سالمين غالمين يا ربي. كما كتشوفوا معايا هنايا انا قطعت الكمير، لوستي وحده كتعمر للوليدات، كتعمر لهم الساندويش باش يتغداو، كنسبقوهم هما الاولى. ولوستي اخرى كتقشر الفلفل. وكيف ما شفتوا هنايا صافي تغدينا، تسالات الغديوه، قلنا ضروري من القهيوه من مور الغدا. هنا كيف ما كتشوفوا من القهيوه مع بسكوي صافي جلسنا استمتعنا بهاد المناظر. صراحة الدنيا غزاله والبحر واعر والهدوء، والحمد لله. هاد الاتجاه هذا اللي ساكنة فيه انا كيجلسوا فيه غير العائلات، كتكون البلاصة محترمه وجالسين غير العائلات مع وليداتهم والعائلات مجموعين. كيف ما كتشوفوا المناظر غزاله تبارك الله. كنبقاو هنايا حتى كنطلعوا سفحالنا بالليل. كما كتشوفوا مول الغولال دايز، مول la glace دايز. وصراحة وقيته زوينة دوزناها والحمد لله على كل حال. الله يخلينا بخير وعلى خير حنا والاحباب ديالنا، ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله يا ربي. ونتمنىكم حتى نتوما خوتي تكونوا دوزتوا الصيف بخير وعلى خير، واستقبلوا الموسم الدراسي في احسن الاحوال، ودوزوا الموسم الدراسي بالصحة والعافية مع وليداتكم مع عائلتكم بالارزاق والافراح ان شاء الله يا ربي. ونتلاقاو عاود الصيف الى بغى الله اذا شاء، نتلاقاو في الصيف اخرى ونتجمعوا ونفرحوا وندوزوا وليداتنا وقت مزيون. كما كتشوفوا هنايا كيف ما قلت لكم هنايا غزل البنات. صراحة كيكون كلشي كاين، وكيكون مول البيني اي حاجة كتحتاجها كتلقاها، ما كاينش صراحة شي صعوبة، كلشي متوفر. هذا واحد السيد مسكين كيبيع هاد القفاف، عنده منتوجات مزيونين صراحة. ايوا جلس حدانا عطينا قهوة مسكين الله يتقبل. ايوا الله يرزقو الصحة والعافية. وكما كتشوفوا حنا كنبقاو هنايا حتى كيقرب الغروب وكنستمتعوا بالغروب، عاد كنطلعوا بحالنا. صراحة ما كنسخاوش لان جينا قريبين للدار، وهذا الصراحة المنظر ما تسخاش به. واللي بغى شي حاجة كنطلعوا للدار نجيبوها قرابين اولا نشريوها، وليدات معانا كلشي مستمتع تبارك الله. كما كتشوفوا هذا مول الكابايو كيدوز كيكريوه 10 دراهم، كيعمل دويره للدراري، فرحه د الوليدات. نتوما عارفين العائلات مجموعين، بحر النشاط، الصيف دايزه. وكما كتشوفوا الغروب تبارك الله جينا قبال، حتى المنظر غزال. وصافي هنايا حيتاش الوليدات ما شربوش معنا القهوة من مور الغدا كما كتعرفوا. دابا نزلنا الكيكه الغريبيه، كان عندنا الفقاص، قهوة شربناها. عاد تفكرت اني نصور، ولكن شاركت معكم هاد اللقطة. عملنا اتاي للوليدات، هبطناه من الدار وحنايا جالسين كنستمتعوا. نتمنىكم حتى نتوما تكونوا استمتعتوا معايا بهذا الفيديو. وهذا كما كتشوفوا مول الكالينتي قبالتنا، ضروري ما نشريو كالينتي في العشية ملي كنكونوا هنايا. صراحة كلشي عزيز ليه كالينتي في الشمال كما كتعرفوا. كالينتي ضروري ما ناكلوه، نشوفوه صراحة كنتشهاو، عيدو حداك مولاه كتشم الريحة ديالو. وهانتوما معايا تشوفوا الفيديو حتى الاخير، واللي يشوف الفيديو ما ينسانيش باللايك والاشتراك وشي تعليق مزيون، ويقول لي كيفاش جاهم الفيديو، كيفاش جاكم الفيديو. وهانتوما كتشوفوا الوليدات فرحانين وضروري ما يسرطيو سرطوا الاخراني، عاد طلعوا فحالنا ما كيسخاوش يطلعوا، كيبقاو حتى لاخر لحظة عاد وهما كيعوموا. الصراحة استمتعوا ملي كيجي الفراق كيرجعوا في حالهم لوساني، صراحة كيخليو الدنيا خاوية، كتبقى الدار خاوية، ما كيبقاش ديك l'ambiance كيف كيكون، ديك الاجواء كيف كتكون. ولكن الحمد لله هذه هي الحياة، ما عندنا ما نعملو. نتمنىكم تستمتعوا بهاد اللقطات ديال الغروب، بغيت نشاركها معكم. صراحة هاد المنظر كيحمقني انا، كيعجبني بزاف، بالاخص في هاد اللحظة هادي اللي كتكون الشمس غادي تغرب. نخليكم مع الفيديو استمتعوا بهاد اللقطات، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.